داك النهار درت واحد الفيديو قلت فيه واحد الفكرة، ويصيفط ليا واحد الاخ الكريم في ال privé، قال لي هو فكرة ديال المليون دولار انت غير لحتيها هكاك في انستغرام، وما كنتش كاع ما كنتش غادي نعقب عليه، ولكن قلت خصني نعقب حيت بانت ليا بغيت نقول شي حاجة زعما مفيدة. اذا الا بانت لك هاد الهضرة مفيدة دير thumbs up، دير بحال هكا صافي. Alors هو قال لي انت نتايا، قال لي درتي الفكرة ديال المليون دولار ولحتيها هنايا. الجواب ديالي كان هو هز هذيك الفكرة وسير زيرها باش تسوى المليون دولار، حيت الفكرة ها فكرة حتى تطبقها الساعة تولي عندها القيمة. بحال التصاور كي قال لك واحد المصور العظيم السي نور الدين، قال لك تصويره غير تصويره حتى تدي ليها الكادر والبلاصه فين تعلقات هي اللي تتزيد ليها القيمة ديالها. بمعنى او كما قال الاخ سويس، قال لك ال passeport انت اللي تتزيد ليه القيمة ديالو. كنا عندنا passeport واحد ولكن انت اللي تطلع ليه القيمة ديالو، وانت يا كمغربي انت اللي محكم. والله جاي بغيت نزيدها ولكن ما غتصدق. Alors الا شفتي الا سمعتي شي فكرة من عندي وعجباتك خذها، سير وتسير ديرها، غنفرح لك والله العظيم. وشفت من البداية ديال هذا المحتوى ديالي، وشفت الناس اللي زعما باش نقول اضطر تانسبيراو او عارفوا المعنى او القيمة ديال الحرفة وشدوا الطريق ديال انهم يمشيو يتعلموا حرفه ولا يمارسوا الحرفة ديالهم، يمارسوا ولا انهم يديروا الحرفة ديالهم، الحرفة اللي تيديروا ويعطيوها واحد القيمة كبيرة. وهذه هي المهمة، انك لا تدير شي حاجة اعطيها القيمة ديالها، ما تبقاش تشي الشكاوي اعطي القيمة لداكشي اللي تدير. هادي وحده. وشفت نماذج اللي تواصلوا معايا وهذا، وانا باغي نكون هو داك الشخص اللي هاد ال génération الجديدة او القديمة تقول لك لا معنى للمستحيل، الا دارها الخراز حتى انا نقدر نديرها، او حتى انت تقدر ديرها. يا خذ القضية بكل بساطة، هي تعلم حرفه، بدا بتعلم حرفه. هادشي الا ما كنتي عرفتي حرفه، تعلم حرفه ولغة واللي باقي يجي بوحدو. الا كنتي déjà تدير الحرفة بقى على الحرفة وتثبت راسك في ديك الحرفة ووري الناس اشنو تدير. عندك هاد les plateformes واكب، عندك هاد les plateformes هادو راه نعمه من عند الله. تخيل معايا قديما راه ما كاينش فين تبين هادشي، دابا لا عطاك الله هاد ال social media، شتي الله يجعلك ما تكتب، دير فيديو وكتب فيه بشي لغة اخرى كاع نتايا من جهة اسيا، ولا قلب على انت واحد النوع ديال الناس اللي يتبعوك من شي دولة كاع اخرى ماشي حتى مغاربة كاع. ضرب على حرفتك ودافع على حرفتك وبين شنو عندك، وكون على يقين انها غادي توصلك. ونماذج عندنا كتار، ما بغيتش نقول كتار، ولكن عندنا شي نماذج تنشوفوهم اللي بحال هكا، اللي بدا من ال social media تيبين شنو عنده شوية زادت به خطو. Alors وظف ال social media في داكشي اللي تدير، واخا الله يجعلي يتبعوك غير 10 د الناس، غير دي نتايا بقى تدير داكشي اللي تدير، مواكبة واكب وبوستي وما تعيش حتى الا ما خرج لك والو من داكشي. المهم بعدا انت عندك ولا عندك الحيط ديالك هاد ال social media بحال هذيك المجلة الحائطيه ديال المدرسة باش كنا تدير فيها المواضيع وداكشي، شي حاجة اللي واحد الارشيف اللي غادي ترجع عليه من هنا واحد 15 عام وتقول والله الا كنت ندير هادشي بالله. دابا بان لي واحد الفيديو، اول فيديو بوستيت في يوتيوب وريتو لواحد الدري صاحبي داك النهار فيه how to make a babouche، غادي نخليه لكم هنايا تشوفوه. In den Tag. 13 عام هذا باش بوستيت اول فيديو كيفاش تصاوب بلغه صغيره، porte-clés. Glad to see you're still here. Thank you. I'm still here. And I will be here the next 45 years. How many years? 45. You're going to be here for 45 more years. Yeah. Okay. I will see you then. You probably will. هادشي ديما اللي تنقول لهم فاش تيقول لي واش انت باقي هنا، تنقول لهم انا راه باقي هنايا ال next 45 عام غتلقاني. تنتلقى، ولكن راه بعض المرات تتقول داكشي اللي بعض المرات تتخرج من فمك الحقيقه، راه ما عمرك تعرف. تنقول لهم the next 45 years، من هنا 45 عام. واخا وصلت الصراحة ملي كنت بديت في هذا المحل، وصلت لديك الدرجة اللي نقدر نسد هذا المحل ونمشي الله يعاون وندير حاجة اخرى، زعما نيت في ال domaine، وغادي نبقى زعما عايش موت بخير. ولكن قلت لا لا خالد، هاد الماكن هادو من غنخليهم، هاد الكوله هذا سميت عليه ما نقدرش. دابا واحد الحاجة اللي معاوناني هاد الحرفة هادي، معاوناني بزاف. دابا انا مولا وليدات، عندي جوج بنيتات، وانا اكبر نعاس على وجه البسيطه، وداكشي اللي تيموتيفيني باش نوض مع الصباح تيتبدل مع الوقت. Alors المرة الاولى فاش مشيت لاوروبا مشيت كقرايه، حط في راسي نيت بالبيان بانني راه غادي نقرا. عرفتي علاش؟ باش نفيق بكري، باش نفيق نمشي للمدرسة وداكشي. درت لراسي بانني راه عندي واحد الهدف هو القرايه، حيت الا ما عندي داك ال motif باش نفيق انا مع الصباح 12 يلاه غتلقاني تندير هكا، نقول صبر نجيب واحد نص ساعة اخرى، جوج تلقاني فايق اكبر ناس. دابا ال motif قلت لكم تيتبدل، وليت خدام ال motif هو الفلوس، هو اللي تيفيقني مع الصباح. تنقول الفلوس غير تترتاح، hi how are you، تترتاح ماديا صافي، تقول لي يا الله يا. دابا في هذا المحل هذا تنقول خصني نجي، واخا هو واصل ديك زعما ديك الدرجة ديال انني نقدر ندير خدامه هنايا في الصباح باش انا ما نجي في الصباح، ولكن تنقول لا، motif هو نجي للمحل حيت عجبني ال programme دابا علاش اللي خدام. كي داير ال programme ديالك السي الخراز؟ تنفيق مع الصباح الباكر، تنفيق كندير البنات للمدرسه، تنجي تنفطر مع المدام، تنجي هنا للخدمه، تنجي تنجلس حتى ديك 3 4 تنمشي في حالاتي. الوقيته اللي تيكونوا البنات في الدار تنمشي حتى انا. Alors النهار الثاني تيبدا من ديك 3 4 ديال العشية للفوق حتى لديك 12 ديال الليل. الصغير عزيز عليا اخويا، عزيز عليا الصغير، بمعنى ان الحرفة راه طريقه عيش، تتعلمك تعيش. صافي سالينا، السلام عليكم. اللي عنده شي حاجة بغانا نهضروا فيها مرحبا بكم، تحياتي عبر الاثير. لا.